السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم شباب؟ رجعت لكم فيديو جديد. بفيديو اليوم راح نحكي عن بعض المشاكل اللي واجهت بعض المتابعين بنسخة التيك توك اللي نزلتها القابلة للعمل في سوريا وبعض البلدان المحظورة. يعني إذا كان هذا الفيديو جديد عليك بدك تنزل تيك توك، راح اترك لك الرابط موجود بأول تعليق. طبعا الشباب نزلت النسخة والنسخة اشتغلت عندها ونظامي، بس انه في سبب مشكلة بهاي النسخة، انه لما بيجوا بيتابعوا حدا بيرجع بتختفي المتابعة لحالها تلقائيا، او اذا اجوا عملوا like لشي حدا اختفى ال like تلقائيا. طبعا بهاي المشكلة راح نحلها اليوم بشغلة بسيطة، ما عليك الا تشغل تطبيق VPN وراح تكتب بمحرك البحث تسجيل دخول تيك توك. بس اذا كان البلد اللي عايش فيه محظور لازم تكون مشغل تطبيق VPN. طبعا راح نتوجه لأول خيار. إذا كان في عندك حساب راح تسجل دخول نظامي، أما إذا ما كان في عندك حساب راح تنشئ حساب من هون. هاي الطريقة هي الأضمن. مثل ما كنتم شايفين شباب، إذا ما في عندك حساب راح تنشئ حساب من هون، وإذا في عندك حساب بإحدى هاي الطرق الربط الموجودة راح تربط حسابك فيها. وطبعا بعد ما سجلت دخول بإحدى الحسابات من هون، حسابات خاصة فيك، فيك تتابع كذا شخص، أقل شي 3 أشخاص، بعدين طبيعي ارجع على التطبيق الرسمي وسجل دخول من خلاله، وصار فيك تتابع أشخاص، بتكون مشكلتك انحلت وعن تجربة شخصية. ولهون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عندك أي مشكلة لا تنسى تكتب لنا إياها بالتعليقات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.